مش قد الحصان ما تلعبش معاه. دي المقولة اللي على الفيديو دي، الضربة القاضية من الحصان للكلب. اتفرج، ناخدها بالسلو موشن بقى وشوفوا جت ازاي. يا عيني، يا عيني. انا مش فرحان في الكلب، بس ضربة قاضية فعلا، رفصة جابت من الاخر يعني هو ساب كله ورايحين يرخموا على الحصان. ما هو برضو كل واحد يلزم حجمه يعني، ويلزم شجرته. مش كده ولا ايه؟